اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفيديو جديد ان شاء الله باذن الله هينال اعجابكم. حطي لايك للفيديو يا قمر، يلا بينا نبدا الفيديو الجميل القمر المسكر ده على بركة الله. كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم عليكم يا ربي، ويعود عليكم الايام بخير يا رب. ان شاء الله النهارده باذن الله هنعمل احلى واجمل شويه محشي كده، حاجه كده قمر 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 كالعاده طبعا مع نبيله البدوي. حطي بقى اللايك يا قمر وحطي لي كومنت جميل كده زيك كده في الكومنتات، ويلا بينا عشان نبدا الفيديو القمر بتاعنا على بركه الله. طبعا اتاخرت عليكم كتير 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 جدا جدا، بس طبعا غصب عني. هعيد تاني للناس اللي ما تعرفش، انا ربنا كرمني بسيليا، هو ده كان سبب اختفائي من على اليوتيوب وقله فيديوهات. طبعا ربنا كرمني بسيليا. ادعوا لي بقى في الكومنتات ان ربنا يخليها لي يا رب، لان انا بعشقها قوي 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 قوي. وكل سنه وانتم طيبين. تعالوا بقى ندخل في الفيديو على طول. النهارده ان شاء الله باذن الله انا هعمل محشي مشكل، وكمان هعمل معاه فراخ، وهعمل معاه سمبوسه، وهعمل معاه جلاش. يلا بينا نشوف الفيديو بتاعنا ونسمي ونصلي على الرسول. طبعا زي ما قلت لكم انا هعمل النهارده ان شاء الله باذن الله جلاش، وهعمل كمان معاه سمبوسه، وكمان هعمل محشي كوسه وفلفل ورق عنب، وطبعا هعمل كمان كرنب، ولكن انا لسه ما قطعتش الكرنب بتاعي، لسه ما جهزتوش، انا سايباه يصفى من الميه تماما، لان انا ما بعرفش اشتغل في المحشي خالص وهو في ميه. حتى الرز برده بغسله وبغسل الخضره وبسيبها تتصفى تماما اهو كده زي ما انتم شايفين. انا هنا غسلت الرز وغسلت كمان الخضره، لان انا بغسلهم قبل ما اعمل اي حاجه في المحشي. يعني لازم المحشي بتاعك يكون اصلا لازم المحشي يكون خالي من الميه تماما. فاول حاجه هتبداي بيها هي طبعا تغسلي الرز وتسيبيه يتصفى، وكمان تغسلي الخضره وتسيبها تتصفى تمام. بعد كده تبداي شغلي بقى تنضفي الخضار بتاعك اللي انت جايباه على حسب ما انت جايبه. تعالوا بقى نعمل الصلصه الجميله بتاعتنا بتاعت المحشي. انا هنا نزلت بزيت وسمنه، هنزل كمان ببصل، طيب انا هنا كده بحب البصله تبقى بس صفرا، ما بحبش ان انا احمرها عشان المحشي بتاعي يطلع مسكر وطعمه حلو. انا صفرتها بالشكل ده زي ما انتم شايفين كده. وبعد كده البصله لما اصفرت معايا فانا نزلت بالتوابل اللي هي عباره عن فلفل اسود وكزبره وكمون وكمان بابريكا وبصل باودر وتوم باودر. بديها كده تحميصه خفيفه جدا جدا مع البصل. التوابل لما بتتحمر حاجه بسيطه كده بتبقى حلوه جدا في الاكل. كده هنزل بصلصه معلبه اهو، دي صلصه جاهزه. هحمصها تحميصه خفيفه كده عشان الماده الحافظه اللي فيها. وبعد كده نزلت عليها بالصلصه. انا هنا طبعا مفرزه عندي الصلصه وكمان مسبكاها اهو، بس طبعا ما صورتهاش معاكم. انا عملت كميه كبيره من الطماطم وسبكتها، ما رضيتش ان انا اخليها كده طماطم زي ما هي. اهو كده بقى نزلت بالطماطم بتاعتي على التوابل وعلى الصلصه المعلبه. شايفين بقى اللون؟ بصوا لسه كمان ما تسبكتش. شايفين؟ تبارك الله. بصوا بسم الله ما شاء الله. الهريسه اللي انا بعملها
حاجه كده تبارك الله. والهريسه دي بحطها اخر حاجه اهو بالشكل ده، بس بتخلي الصلصه بتاعت المحشي في حته تانية بصراحه. وكمان حطيت شويه من جوز الطيب. طبعا عملتي الخلطه مظبوطه هتاكلي احلى محشي. بس كده هخليها تستبك معايا وهرجع لكم تاني يا حلوين.